السلام عليكم إخوان الطلبة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لليوم إن شاء الله غنخدمو واحد التمرين في السيريال الأولى فيه لي ديمونستراسيون بزاف ديال الميكانيك كوانتيك. المهم نتمنى تفهموه مزيان، ومن بعد نقدر ندير لكم فيديو فيه واحد جوج ديال لي زيكزارسيس من السيريا ديال العام اللي فات. المهم بخصوص لي زيكواسيون ديال شوادينغر، وواحد الفيديو الثالث غادي يكون فيه إن شاء الله واحد التمرين نيت من السيريا ديال العام اللي فات، اللي جامع ما بين الشابيتر 3 والشابيتر 4، فيه دوك لي فالور بروبر كيفاش نحسب بزاف ديال الحوايج. المهم نحاول نشرح لكم ايطاب بيطاب، نتمنى تفهموا بعد هاد هاد ديمونستراسيون ديال كل حاجة من هادو، ومن بعد عاوتاني نحط لكم لي فيديو اللي خاصها شي حاجة. مرحبا، الله يسر الجميع. المهم نبداو على بركة الله. بالنسبة للتمرين هو هذا، غادي نحاولوا نشوفوا الأسئلة. المهم التمرين الأول راه فيه بزاف. هنا عندنا دوني انتربريتي لي لوا ديال ستيفن و لوا دوين، كيسيون دو كور. عطاك لا غولاسيون ديال بلانك، قالك رابلي ليبوتيز ديال بلانك. المهم حنا نيشان غنديرو غير ديمونستراسيون. غنمشيو للسؤال الثاني بي، قالك هنايا تخوفي لاكور دو سيت فورميل افيك ليكسبرسيون اون دون. عطاك هاد ليكسبرسيون هذا. المهم نحاولوا. المهم من هنا كيبان لك عندك ليكسبونونسيال ديال اكس، وعندك ليكواسيون راه هي فيها اش دو نو كا دو تي موان زيرو. المهم غنحاولو نردو ديك ليكواسيون على هاد الشكل هذا باش نلقاو لانتيغرال ديالها. المهم نبداو على بركة الله. عندنا اكزرسيس ان. اكزرسيس ان كيسيون دو بي، ياك عطانا u دو في دو تي كتساوي ليا 8 بي اش sur c la puissance 3 la puissance 3 sur exponentielle h nu sur k de t moins 1. غادي نخدم بلانتيغرال هنايا. غندير لانتيغرال ديال نو دو في دو تي إيكال لانتيغرال ديال 8 بي sur c la puissance 3، ياك ديال نو la puissance 3 sur exponentielle h nu sur k de t moins 1. t de nu، هنا t de nu سمحوليا من زيرو حتى لانفيني، زيرو حتى بليس لانفيني. المهم هنا معليناش، غادي نديرو شونجمون دو فاريابل اكس إيكال اش نو سور كا دو تي. مزيان ياك. وبالنسبة لتي دو نو إيكال تي دو نو اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا تي دو، كتساوي ليا تي دو اكس، ولكن هنا شنو؟ كا دو تي سور اش. درت لا ديريفي هنايا دو اكس تي دو اكس، غندير لا ديريفي بارابور نو. حنا بينا غير تي دو نو، غادي نطلع كا دو تي الفوق، وغادي نجيب اش لتحت، حيت خاصني نعوض تي دو نو هنايا. صافي مزيان. يلاه نمشيو. بالنسبة لهنايا غتبقى ليك لانتيغرال بليس لانفيني ديال u دو نو دو في دو نو تي تي دو نو إيكال لانتيغرال دو زيرو بليس لانفيني ديال 8 بي اش سور سي لا بيسونس 3 سي لا بيسونس 3 نو لا بيسونس 3. غادي نعوضوها حتى هي. إلا بغينا هنايا نو، إلا بغينا غنردو اون فونكسيون دو اكس، غتكون عندك هي كا دو تي sur h، ولكن على بيسونس 3 x على بيسونس 3، ياك هنا اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال x موان 1 لا ديريفي. غنعوضها بهادي كا دو تي سور اش تي دو اكس. مزيان. هنا شنو درت؟ راه غير عوضت هاد نيو هادي، عوضتها باش بكا دو تي سور اش. باش غنكتبها لكم هنا باش تبان لكم. نو كتساوي ليا هي اكس فوا كا دو تي سور اش. صافي مزيان.
صافي. دابا هنايا لانتيغرال ديبون ديال إكس، هادشي هو لي طالبين مني أنا هنايا، هو لي عاطيني هنا. صافي، ها أنا واش غندير، غادي تكون كتساوي ليا، غنخرج 8 بي اش سور سي لا بيسونس 3. هنا هاد اش هادي غنسامبليفيها مع هاد اش، ياك تبقى لي كان اش لا بيسونس 3 كا دو تي. هنايا لا بيسونس 4 هادو لانتيغرال من 0 حتى لبليس لانفيني ديال اكس لا بيسونس 3 سور اكسبونونسيال اكس موان 1 دي دو اكس. هاد لانتيغرال راه عطاوه ليا هو ياك، هو بي على بيسونس 4 سور 15. إذا غادي نجي نكتب هنا كتساوي ليا هي شي 8 بي لا بيسونس، ما عندي لا بيسونس 4 مع هاد بي هادي لا بيسونس 5 سور سي لا بيسونس 3 كا لا بيسونس 4 سور اش لا بيسونس 3 فوا تي لا بيسونس 4 هنايا 15. لا رديتو البال هاد لا لوا ديالاش، هذا هو اللوا ديال ستيفن. هاهي عندي لانتيغرال ديال ني دو تي ياك كيساوي ليا هادشي هذا، هادو راه كونستونط ملتيبلي بار تي لا بيسونس 4. علاش قلنا هادي كونستونط؟ هادي لا كونستونط ديال بولتزمان، لا كونستونط دو بلانك اش ياك. عندي عاوتاني بي، عندي لا فيتاس دو لا لوميير، هادي كونستونط. صافي مزيان. دابا ندوزو السؤال 3. السؤال 3 اش كيقول ليا؟ قال لك هنايا 3 قال لك écrire la formule de Planck en, en termes de lambda nu de lambda de t. واخا مزيان. حنا غادي نجيو شوفوا معايا 3 عندنا اول حاجه غنبدا بها. عندي او دو نو دو تي ياك كتساوي لي شحال؟ هي 8 بي ياك 8 بي اش سور سي لا بيسونس 3. هادشي راه كامل عاطينو ليك في المعطيات سور اكسبونونسيال اش نو سور كا دو تي موان 1. مزيان ياك. دابا غندير لانتيغرال، ندير لانتيغرال ديال نو ديال او دو نو دو تي كيساوي ليا لانتيغرال ديال اش؟ هنا تي دو نو لانتيغرال ديال اش؟ ديال نو ديال او اون فونكسيون ديال اش؟ ديال لامدا دو تي دي دو لامدا. مزيان ياك. دابا شنو خاصني هنايا؟ انا كنقلب على هادي، واخا خاصني ندير لانتيغرال لهادي، لانتيغرال وندير شونجمون ديال الفاريابل. المهم ديال نو دو تي دو في إيكال l'intégral de 8 ph sur c à la puissance 3 de la puissance 3 sur exponentielle h nu sur k de t moins 1 t de nu. مزيان لحد الساعة ياك؟ مزيان. المهم معليناش نقلب الورقة. نحاول نقسمها. شنو لقينا؟ درنا لانتيغرال ديال نو ديال u دو نو دو تي تي دو نو كتساوي لي لانتيغرال ديال 8 بي اش سور سي لا بيسونس 3 هنايا نو على بيسونس 3 سور exponentielle h nu sur k de t moins 1 t de nu ياك. دابا غندير شونجمون د فاريابل نو إيكال شحال كتساوي ليا نو سي سور لامدا ياك. دونك لا ديريفي دو نو كتساوي لي هي اش؟ هي موان سي سور لامدا او كاري تي دو لامدا. انا نشرح لكم هادي غير بشويه باش تفهموها. دابا هنا الا درنا لا ديريفي دو نو ياك
درنا لا ديريفي دو نو، درنا لهادي الديريفي. اش بعدا بقى ليك هنايا؟ سي راه كونستون، غنديرو لا ديريفي بارابور للندا. دونك كي بحال هادا عندك اكس، ان سور اكس شحال كيساوي ليك؟ هي موان زان سور هي موان زان، ياك؟ اش غنديرو؟ كنديرو لا ديريفي ديال سي، هي كونستونط، هي شحال؟ هي زيرو موان لا ديريفي ديال لامدا في سي. ها الموان خرجت ليك هنا، ولا ديريفي ديال لامدا هي شحال؟ هي واحد فوا سي، ها هي، و سور لامدا او كاري، وهاد المقام او كاري. صافي. غادي نجي غنعوضهم هنايا. لانتيغرال دو نو دو u دو نو دو تي دي دو نو كتساوي لي لانتيغرال دو 8 بي اش سور سي على بيسونس 3. هنايا غادي نعوض، تكون عندك سي على بيسونس 3 سور لامدا على بيسونس 3 اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال اش سي سور لامدا كا دو تي موان زان، ياك؟ وهنا غتبقى لك واحد الساعة تكون عندك على بيسونس 4، وهنايا لا بيسونس 5 و لو سين دو موان، وهنا تكون عندك تي دو لامدا. اوكي مزيان. دونك هنا خرج لينا واحد لو سين موان، باش نقاد لكم هادي هنا مزيان. لانتيغرال دو موان 8 بي اش سور سي على بيسونس 3 سي على بيسونس 4 سور لامدا على بيسونس 5 اكسبونونسيال اش سي سور لامدا كا دو تي موان زان دي دو لامدا. مزيان هناياك؟ اول حاجه غنسامبليفي هنايا، غنسامبليفي بسي على بيسونس 3 مع سي على بيسونس 3، تبقى لك هنايا سي نسامبليفي بهادو. مزيان. بقى لي واحد الموان هنا، واحد الموان ندير ليه هنايا المشاكل. دابا هاد الموان هذا لا خلينا هنا راه غادي يكون عندنا التيرم وكان سونس، دونك غادي نحيدوه، غنحيدوه فحالو. غتبقى لك هي اش؟ هي نو ديال اش؟ ديال او دو نو دو تي كتساوي لك هي شحال؟ هي 8 بي اش سي سور لامدا لا بيسونس 5 اكسبونونسيال اش سي سور لامدا كا دو تي موان زان. وهذه هي شحال؟ هي او دو لامدا دو تي. صافي مزيان. هاد لو سين هذا كنحيدوه حيت لو التيرم ميمكنش يكون لك نيجاتيف، ديما خاصو يكون بوزيتيف. صافي مزيان. المهم نتمنى تفهموا هادشي. هادشي راه غير ديمونستراسيون ديال لي زانتيغرال. كاين واحد الكا واحد اخر، عندنا كا واحد اخر. شنو شفنا في التمرين؟ في الدرس كاين عندنا او ديال اش؟ ديال نو دو تي كتساوي ليا، تقدر تلقاو في الامتحان ولا شي حاجه بحال ما هكا، كا دو تي، ياك؟ نو على بيسونس 2 سور سي لا بيسونس 3. خصنا نلقاو فونكسيون ديال اش؟ ديال لامدا اللي طلب منا الاستاذ. نو دو لامدا دو تي نفس القضيه نديرو لانتيغرال، ياك؟ ها حنا نعاودوها ماشي مشكل، نعاودو نخدموها. كتساوي لك شحال؟ المهم نديرو لانتيغرال ديال نو ديال او دو نو دو تي تي دو نو كتساوي لك هي اش؟ هي 8 بي كا دو تي au carré sur c la puissance 3 l'intégrale d de nu. عاوتاني نديرو changement de variable égal c sur lambda d2 égal moins c sur lambda au carré. نعوض عاوتاني l'intégrale ديال نو ديال u de nu de t t de nu كتساوي لك هي شحال؟ هي l'intégrale 8 p k de t sur c la puissance 3. هنا غادي نعوضو هادي هي شحال؟ هي سي لا بيسونس 2 سور لامدا او كاري ملتيبلي باغ سي، هنايا الموا عاوتاني سور لامدا او كاري دي دي ديالاش؟ دي دو نو. صافي مزيان. هادو غادي يمشيو، تبقى ليك أس 4 دي دو لامدا، سمحولي دي دو لامدا ماشي دي دو نو، دي دو لامدا. غادي نسامبليفي هنا أس 3 مع سي أس 3 غتبقى كتساوي ليك
هي لانتيغرال ديال موان 8 بي كا دو تي سور لامدا على بويسونس 4 تي دو لامدا. يعني عاوتاني هاد لو سين موان ما غادي يطير فحالو، غتبقى لك هي نو دو لامدا دو تي كتساوي لك هي 8 بي كا دو تي لامدا على بويسونس موان 4. طلعنا هادي الفوق صافي مزيان. حنا درنا ديمونستراسيون بالنسبة لجوج ديال لي زيكواسيون. ولا لقيتي هادي تخدمها، ولا لقيتي عاوتاني هادي تخدمها. اللي لقيتيها تخدمها انت في الامتحان، راه كدير غير لانتيغرال. نتمنى تفهموا هادشي. مهم ندوزو للسؤال الاخر. السؤال الاخر شنو طلبوا مني؟ هنايا 3 بي قالك هنايا ديتيغميني لامدا ماكس ساشون كو. مهم اول حاجه خاصني نتفكرها من الكور باللي امتى كتكون لامدا ماكس خاصنا نديرو لا ديريفي بارابور لاش. هانتا كنديرو تي دو نو دو لامدا دو تي de u de lambda de t sur t de lambda, lambda égale lambda max égale 0. هادشي علاش كاع طلب منك في السؤال اللي قبل تخرج لامدا، تخرج اي اون فونكسيون ديال لامدا دو تي اللي هي هادي اللي لقينا. دونك بالنسبه لهنايا هذا راه كونستونط ما يدخلش ليه في الديريفي، اذا غنحيدو. ميمكنش يكون كيساوي ليا زيرو، غنحيدو. غتبقى لك لا ديريفي ديال شحال sur t de lambda ديال شحال 1 sur lambda à la puissance 5 multiplié par 1 sur exponentielle hc sur lambda k de t moins 1 égale 0. صافي مزيان. هنا لا ديريفي بارابور لامدا. عندي هنا دالة في دالة، واش كنديرو لا ديريفي ديال هادي في هادي بلوس لا ديريفي ديال هادي في هادي، ما عليناش. دونك هي شحال هضرنا لا ديريفي ديال هادي اش بتكون عندك؟ يعني عندك 1 سور، اذا غتكون واحد لو سين موان، ياك واحد لو سين موان. هنا عندك هنا شنو عندك؟ تكون عندك 5 على 5. هضرنا لا ديريفي لهادي، حيت لا ديريفي ديال واحد هو زيرو. ولا اش كنديرو 1 سور عندك شي حاجه على شي حاجه، داله على داله. كدير لا ديريفي ديال الاولى في هادي موا لا ديريفي ديال هادي في هادي. داكشي اللي غنديرو. لا ديريفي ديال واحد في هادي هي زيرو موا لا ديريفي ديال هادي في واحد اللي هي شحال؟ هي 5 لامدا لا بيسونس 4 سور هادي او كاري لامدا لا بيسونس 10. مزيان. multiplié par 1 sur exponentielle hc sur lambda k de t moins 1 ياك بلوس لا ديريفي عاوتاني ديال هادي. المهم بحال ما درنا هنا، درنا لا ديريفي ديال هادي، نديرو لا ديريفي ديال هادي. المهم غنديرو سور اش exponentielle hc sur lambda k de t moins 1 au carré. دابا هنايا لا ديري نديرو هادي لا ديريفي ديالها في هادي هي زيرو موا لا ديريفي ديال هادي في هادي. يكون عندي واحد الموا، ياك يكون عندي داك الموا. حنا غنديروه لا ديريفي ديال هادي هذا زيرو، لا ديريفي ديال هادي اش سي سيغ لامدا كاطي هي ياش عاوتاني طحنا فيها هي موا لامدا او كاري في هادشي. المهم غتكون عندك موا مع الموا بليس اش سي سيغ لامدا او كاري كا دو تي فوا ياش فوا ان ولا لا فوا ان فوا ليكسبونونسيال ديال هاد فوا ليكسبونونسيال سي سيغ لامدا كا دو تي. كاين شحال من واحد يقول لي منين جبتي هادي. دابا غير بشويه حنايا درنا حنايا لا ديريفي ديال هادي هذا زيرو، وبقى لك هذا لا ديريفي ديال اكسبونونسيال اكس. اش كنديرو لا ديريفي ديال اكس فوا ليكسبونونسيال اكس. داكشي اللي درنا هذا هو اكس ودرنا ليه لا ديريفي ديالو. لا ديريفي ديال هذا هي هادي هي موان اس سي سور لامدا او كاري كا دو تي فوا ليكسبونونسيال ديال هادشي صافي. وعلاش درنا مشات الموا مع الموا؟ حيت عندك هي في المقام درنا ان، كنديرو موان زان ملتيبلي باغ هادي غير داكشي ديال الاشتقاق. صافي مزيان. كتساوي ليا زيرو.
اوكي مزيان. نجيو عاوتاني ندوزو هادو للطرف الاخر. ها نتوما شوفوا معايا بلاتي، باقي لي واحد الحاجه نسيتها انا هنايا. نسيت واحد الحاجه. شنو نسيت؟ 1 سور لندا لا بيسونس 5، حيت كنديرو هادي لا ديريفي ديال هادي في هادي بلوس لا ديريفي ديال هادي في هادي. راه نسيتها انا هنايا، سمحوا لي. المهم معليناش، غنسامبليفي هنايا. لا 4 مع 4 غتبقى لك هي شحال؟ هي موان 5 sur lambda à la puissance 6 multiplié par 1 sur exponentielle hc sur lambda k de t moins 1 plus 1 sur lambda à la puissance 7. منين جاتني؟ راه غير هادي هبطتها لهنا multiplié par h par hc sur k de t multiplié par l'exponentielle hc sur lambda k de t sur exponentielle hc sur lambda k de t moins 1 au carré égale 0. مزيان ياك؟ دابا هادي غندوزها للطرف الاخر، ما عندي لو سين موان. غتكون عندي 1 sur lambda la puissance 7 multiplié par ac sur k de t. مزيان ياك؟ multiplié par exponentielle ac sur lambda k de t sur exponentielle ac sur lambda k de t moins 1 au carré كتساوي ليا 5 sur lambda à la puissance 6 multiplié par 1 sur exponentielle AC sur lambda k de t moins 1. مزيان ياك؟ دابا شنو غادي ندير؟ غنسامبليفي بهادي مع وحده من هادو، و لامدا لا بيسونس 6 مع واحد لامدا لا بيسونس 6 هنايا. دونك اش غتبقى ليك؟ ندير هنا لامدا، غتبقى واحد لامدا ونخلي هنا لا بيسونس 6. مزيان ياك؟ حنايا غاديين غير بشويه حتى نوصلو. اش بيبقى ليا؟ غتبقى ليا hc sur lambda k de t multiplié par exponentielle hc sur lambda k de t sur exponentielle hc sur lambda k de t moins 1 égale à 5. مزيان لحد الساعة ياك؟ غندير x، ندير واحد الشونجمون د فاريابل إيكال hc sur lambda k de t. مزيان ياك؟ غتكون عندك هي ياش؟ غتبقى ليك 5 إيكال x، هادي بدلتها بهادي multiplié par exponentielle x sur exponentielle x moins 1. مزيان ياك؟ لحد الساعة مزيان. شوف غادي نجيب هاد 5 لهنا وهادو نديهم ونقلبهم نديهم للطرف الاخر. ها نتوما غتكون عندك x sur 5 إيكال هادو exponentielle x moins 1 sur exponentielle x. مزيان لحد الساعة. دابا هادو لا فرقتهم غتبقى لك exponentielle x sur exponentielle x moins 1 sur exponentielle x ياك؟ ها نتوما exponentielle x sur exponentielle x moins 1 sur exponentielle x. هادي شحال بتعطيني؟ بتعطيني واحد. دونك x sur 5 égale à 1 moins exponentielle moins x. علاش؟ عندك في المقام exponentielle x، لا طلعتيها الفوق كتولي moins x. صافي، وحنا لقينا داكشي علاش كنقلبو حنا. هاهي شفتوها مزيان؟ هانو غير شويه ديال ديمونستراسيون صافي. مزيان ياك؟ دابا ندوزو للاسئله الاخرين. دابا هنايا قال لك باتر ريزولي غرافيكمون سوا اكس ايكال اكس ماكس اون ديدويغ لا لوا دو ديبلاسمون دو وين. اش كيقول لي لا لوا دو ديبلاسمون دو وين؟ كيقول لك بلي لاندا ماكس فوا تي ايكال اون كونستونت. ملي غادي نجيبها؟ واخا ما علياش. ها هانتوما درنا قبيله واحد الشونجمون د فاريابل. اشنو درنا اكس ياك كتساوي ليا اش سي سور لامدا كا دو تي. وين اش كيقول لي؟ وين كيقول لي بلي لامدا ماكس فوا تي كتساوي لي واحد لا كونستونط ياك؟ هادشي اللي كيقول لي.
دونك أنا اش كنقلب على لندا، ها أنت لندا ماكس دو تي من هادي كتساوي لي هي اش سي سور ك فوا اكس. هنايا راه اكس كونستونط راه عطاه ليك لندا ماكس إذا اكس ماكس، شتيوها راه عطاه ليك. دونك يبقى لك هنا اكس ماكس، هاد اكس ماكس كي داير راه كونستونط. هادي اش كتساوي لك هي 6,626 فوا 10 على بيسونس موان 3، ماشي موان 3، 10 على بيسونس موان 34. وهنايا لا كونستونط دو لا فيتاس دو لا لوميير هي 3 فوا 10 على بيسونس 8. لا كونستونط دو بولتزمان اللي كتساوي لينا هي شحال؟ اللي هي 1,1,38 multiplié par 10 à la puissance moins 23. صافي راه هادو دي كونستونط اللي كتساوي لنا واحد لا كونستونط. صافي حنايا لقينا لا لوا دو وين. نمشيو للسؤال الاخر. قالك هنايا ابليكي application estimer la température de soleil sachant que la, la maximum d'incertitude de spectre solaire correspondant à lambda égal. هما عطاوني هنايا لامدا ياك، عطاوني اكس ماكس كلشي عطاوه ليا. ها انت علاش كنقلب؟ انا كنقلب على تي، دونك تكون عندك تي ايكال اش سي سور ك فوا لامدا فوا اكس. يكفي انني غير نعوض ونلقى النتيجة. صافي يلا نتمنى تفهموا هادشي، راه ما فيه والو، كلشي عطاه لك هنايا. لا كونستونط دو بولتزمان، لا فيتاس دو لا لوميير، لامدا عندك، اكس راه عندك. صافي والله نتمنى تفهموا هاد الديمونستراسيون، الاساس هو لي ديمونستراسيون، هذا هو الاساس. المهم حتى ان شاء الله نقد لكم فيديو واحد اخر اللي فيه اصلا اشنو غنديرو فيه. غنديرو فيه داكشي ديال شوادينغر، وندير واحد التمرين سيبليمونتير حتى هو فيه داكشي ديال البروبابيليتي. وبالنسبه للشابيتر 3 والشابيتر 4 غنحاول نجمع فيهم فيديو واحد اللي يكون شي تمرين يكون فيه كلشي. المهم هادشي كامل غادي نشوف غير السيريات ديال العام اللي فات ونخدموا معاكم ان شاء الله بحول الله. يلا الله يستر لكم ونتمنى لكم التوفيق. اللي خاصها شي حاجه مرحبا.